والآن أوجه الدعوة إلى أستاذي الكريم فضيلة الشيخ عبد الرؤوف القاسمي حفظه الله تعالى، الأستاذ بدار العلوم بوكرا، فليتفضل ويلقي كلماته الطيبة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فعن عمر الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، ما لك أفصحنا ولم تخرج من بين أظهرنا؟ قال: كانت لغة إسماعيل عليه الصلاة والسلام قد درست، فجاء بها جبرائيل عليه الصلاة والسلام فحفظنيها فحفظتها. رئيس الاحتفال الميمون، أستاذي وأستاذ الجيل الجديد والنشء الإسلامي وصانع الرجال والتاريخ، المفضال السري الشيخ مفتي حبيب الله القاسمي النعماني حفظه الله ورعاه، وفضيلة الأستاذ الطموح الشيخ نصير الدين القاسمي الأديب الأريب حفظه الله ورعاه، والأساتذة الأجلاء والحضور الأفاضل. أولا وقبل كل شيء وفي بداية الأمر، أنا أحييكم وأنا أقدم إلى حضراتكم أصدق التحيات وأطيب التمنيات. وثانيا، أنا أشكر الله العلي القدير العظيم على أنه أتاح لي هذه الفرصة السعيدة السارة الثمينة الغالية الغراء، التي تتلاقى فيها قلوب هذا الجمع الكريم على الحب والحنان والإخلاص والإيمان. وثالثا، أنا أقدم مشاعر التبريك والتهنئة والتقدير والإعجاب بقسم اللغة العربية بهذه الجامعة، وإيلائه اللغة العربية الاهتمام الكبير والعناية الفالقة الغالبة. وأيضا أشكر جميع الإخوة الأساتذة
الذين وجهوا الدعوة للمشاركة في هذه الندوة الكريمة وفي هذا الحفل الميمون. ورابعا أنا ألفت الأنظار وأنا أسترع الانتباه إلى نقطة هامة ربما تغيب عن أعيننا، وهي أننا نعتقد أن لغتنا العربية ليست كعامة اللغات واللهجات المنتشرة في مشارق الأرض ومغاربها، ونحن نؤمن إيمانا صادقا لا يشوبه رياء ولا نفاق بأن لغتنا العربية ليست كعامة اللغات واللهجات الغير المعدودة المتواجدة في العالم كله، وإنما هي لنا ولجميع المسلمين بمنزلة جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله تعالى ولغة لكتابه ومعجزة لرسوله ولسانا لدعوته، ثم هذبها النبي الكريم بحديثه ونشرها الدين بانتشاره وخلدها القرآن بخلوده. فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا تكون صلاة إلا بها. الحضور الأفاضل، وبالرغم من ذلك كله هذه حقيقة ناصعة، حقيقة ثابتة كالشمس في رابعة النهار، أننا نحن المسلمين نقصر في الواجبات ونفرط في أداء المسؤوليات، ونحن نهمل في الواجبات والوظائف. فمطلوب منا نحن المسلمين أن نهتم باللغة العربية كل الاهتمام، ونعنى بها كل العناية، ونحرص عليها كل الحرص. وينبغي لنا بل يتحتم علينا أن نتبنى اللغة العربية، وأن نحتضن اللغة العربية، وأن نعتنق اللغة العربية، وأن نجعلها على الرأس والعين، بل يتحتم علينا ويجب علينا أن نجعل أنفسنا مصداق هذا البيت وفحوى هذا الشعر: أتاني هواها قبل أن أعرف الهوى، فصادف قلبا فارغا فتمكن. أيها السادة، من المعلوم لديكم أننا نحن المسلمين لن نشعر بعظمة هذا الدين وبعظمة تلاوة القرآن الكريم وحلاوة حديث الرسول العظيم إلا بدراسة هذه اللغة وفهمها وإتقانها والحرص الزائد على إجادتها لحد يجعلنا نتذوقها ونطلب لسماعها. لذا يجب علينا أن نعنى بها كل العناية، فبذلك تفوقون في التدريب والتمرين، وتصبحون بكثرة مدارستكم لها خطباء بارعين وكتابا مرموقين، وتنالون بمداومتكم ضالتكم المنشودة، وتقدرون على العمل والسرعة في النطق. لذا يجب علينا ويجب عليكم أن نطالع الكتب العربية الأدبية كلما تتاح لنا الفرصة يوميا، صباح مساء ليل نهار، في كل وقت وفي كل لحظة وفي كل آن وفي كل مكان وفي كل مقام وفي كل ناد وفي كل واد. فهذا اليوم العالمي للغة العربية وهذا البرنامج وكذلك جميع الحفلات إنما تعقد لتوطيد علاقتكم بهذه اللغة، بحيث تخطبون فيها وتعبرون عما يخطر في نفوسكم من المعاني والأفكار. فالواجب عليكم أن تنتهزوا وأن تغتنموا هذه الفرصة الذهبية السعيدة السارة، ويجب عليكم أن تساهموا في هذه البرامج الأسبوعية بكل شوق وبكل رغبة. وختاما وأخيرا أشكر جميع الإخوة المساهمين في هذه الندوة الكريمة وفي هذا الحفل الميمون، والسلام عليكم ورحمة الله.